بائعة الحروف، ومن هذه الحروف سأكون كلمة. عندنا الآن الكلمة، اقري لي إياها. بقر. بقر وأن بقر، عيديها. بقر. بقر. طلعي لي هنا، كوني لي منها بقر. الباء، أحسنتي. بعد والقاف، على كيفك حبيبي، كل الزين. بعد منو؟ الباء، أحسنتي. وردة، بارك الله بيك، أحسنتي. هسه كوني لي، سوي لي اياها شلون مكتوبة، سوي لي اياها وبواسطة هاي الحروف. كل الزين، أحسنتي. بقر، باعوا شلون كونتهن، خليت الباء الأولية تأكدي هاي الراء، وين هالملتصقة؟ هاي راء منفصلة، وين الراء المتصلة؟ دوري الراء المتصلة بالراء، باعيها، وين الراء المتصلة؟ يلا جيبيها حطيها هنا. كل الزين. هسه سويتي لي كلمة بقر، ممتاز. هسه الحركات، وين الفتحة؟ حطيها فوق الباء، تعرفين تشلبيها؟ عافية، ضغطي حيل. خفت تنكسر سيف. اوكي حبيبي، اعطيني انا هاي الزمي. عافية، احسنتي. باعوا حبايب، خلينا راح نشكل. باعوا يوم هاي الفتحة، باعوا حبايب، خليت الفتحة، الفتحة ب ق، هاي اللغة. باعوا بناتي، ب ق رن، وين التنوين؟ هذا التنوين، بقر، ممتاز. باعوا بناتي، بقر صارت عينه. باعوا حبايب، بقر. باعوا يوم كونت لنا الشطورة رقية. شلون؟